السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله عندي واحد جوج كيكات كوموند قلت نخدمهم معاكم. دونك اي حاجه ان شاء الله كنخدمها غادا نديرها معاكم. وحده غتكون فينيه وحده غتكون سامبل، يعني غنزوقها غير في الشكلاط عادي وصافي بالعجينه ديالها. غنبداو بسم الله على بركه الله. نخدم معكم الاولى والثانيه ان شاء الله، يعني غتكون نفس الطريقه اللي غندير في الاولى هي اللي غندير في الثانيه. بسم الله. نبداو بالمقادير. عندي واحد الكاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت ديال العنبه، مسانده الرسمي ديالنا هو كاس العنبه. عندي 4 ديال البيضات، بيسه ديال الملحه، عندي واحد الفانيلا و4 ديال الخماوات. عندي غناخذ واحد المعلقه هكذا ديال الكاكاو، معلقه عامره تكون صغيره. وعندي الخل نتوما غتشوفوا معايا انا كندير عيني ميزاني، مي دابا غنعبر معكم غتشوفوا شحال من معلقه غندير. صافي. عندي واحد هذا ياغورت ديال البنان. عندي الدقيق حسب الخليط حتى هو غنعبر معكم ان شاء الله بالكاس ديال العنبه. هاد الدقيق ديجا راني غربلته، انا كنستعمل دياموندا كيف ما العاده. دونك نبداو بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ كاس ديال سنيده، نضيف معاه فانيلا، قصه ديال الملحه، وغادي نضيف البيض. بنات البيض غنبقى ان شاء الله ندير وحده وحده، لا غبا ما تكون شي وحده خاسره. بسم الله. غندير 4 ديال البيضات. بنات ماما هي قالت لي بقاي ديري البيض بيضه بيضه وفعلا بعض المرات تقدري تكون بيضه خاسره يعني تستقي مخصره كلشي، يعني تخسر لك الخليط كامل. هنا ماما كندير بكلامك وكنخوي بيضه ببيضه بسم الله. هما 4 البيضات. دابا غادا نخلط. الناس كيكا ماشي ضروري انك ديري ليها الطراب ولا انك تخلطيها يعني مزيان، يعني غير شويه وصافي ماشي. كيدوب ليا شويه السنيده مع البيض. نتوما البنات صافي. غادي نزيد كاس ديال الزيت، نعاود نخلط. الزيت اللي خاصو يتجانس مع الخليط باش ما تجيش كيكه مزيته، يعني ما تخليش الزيت صافي وتضيفي يعني الدقيق. شوفوا البنات دونك تجانس الخليط. دابا غادي ندير الخماوات. الخماره انا ضروري كنغربلها بنات، الدقيق والخمارات ضروري تغربلوهم باش كيكونوا فيها، كتكون بعض المرات مكوره، كيكون فيها واحد الكرات ما كدوبش ليك، لكن الاحسن انك تغربليها. 4 ديال الخمارات. وغادا نضيف دانون. ديال البنان ولا الفاني، دونك اللي بغيتي. ديال البنان كيعطي نكهه زوينه، كيجيني انا احسن من الفاني.
نعاود نخلط. حتى الخماره البنات ماشي ضروري انك ديريها يعني مع الدقيق ولا يعني، حيت اصلا ما غاداش يعني ما غاداش تعطلي بزاف. اون فوا كضيفي ماشي مشكل، اي حاجه سبقتيها ولا ماشي مشكل. المهم هو ان السنيده تذوب لك مع هذا، مع الفاني والبيض. الزيت تخلطيه مزيان باش ما يعني ما يبقاش لك مزيت صافي. يعني ضيفي اللي بغيتي مازال. دونك دابا غنعبر معكم بالدقيق بالكاس. بسم الله. انا كندير غير عيني ميزاني، ودابا غادا نعبر معكم. واحد دقيق دائما غابليه في كيكه ولا في الحلوه، ضروري الدقيق خصو يتغابل. مي في كيكه كيخفاف يعني ما كيجيش كيكه، ما كتجيش ثقيله، كتجي خفيفه ملي كتغابلي فيها الدقيق. دابا درت 2 كيسان نخلط. الكيكه قد ما بغيتيها تجي طالعه قد ما يعني ما كتخليهاش سائله بزاف، يعني كتجي عاقده. قد ما جات عاقده راها كتنفخ ليك. ولاني من الاحسن ان كيكه ما تقويش فيها الدقيق، حيت كتجي بحال شكل الخبز الا قويتي فيها الدقيق. يعني ها هي كتعلى، ولاني ملي كتقطعيها ما كتجيش كتجي بحال الخبز صراحه. ما كتعجبنيش انا كيكه تكون يعني تقوي فيها الدقيق، لاني غير ملي كتقوي قد ما زدتي الدقيق قد ما راها كتعلى ليك. يعني ملي كتبغي تنفخ كتلقى فين. ما تخليهاش يعني سائله، الا خليتيها سائله بزاف راها غادا تنفخ ليك وتعاود تنزل. الناس مع ان كيكه ساهله يعني بزاف الناس اللي ما كتصدقش ليهم. بعد ما تغي من الفران كتقدري ديريها هكذا. غنوريكم كيفاش كطيب حتى شحال ديال الوقت حتى فين تحطوها. دونك البنات كيف كتشوفوا غنزيد واحد شويه ديال الدقيق، مازال سائله. نزيد واحد نص كاس. السيده الا بغاتها تجي عاليه بزاف يعني مبغاتش تطوب المقادير مثلا، غتكتفي غير الدقيق انها تزيد الدقيق يعني تعقد وتعلى ليها، غدير هكذا يعني بلا ما تزيد الزيت والبيض. هانتوما البنات كندير 8 هكذا، خصها تبقى ليا. نزيد شويه، الا زدت شويه واخا راها 8 باينه، لاني مازال غنضيف هذا، مازال غنضيف الخل. كيف كتشوفوا دابا مزيان. هانتوما البنات كنكتب 8 كتبقى. دابا غادي نضيف الخل. بسم الله. غنشوف شحال غنحتاج من المعلقه. ناخذ عيني ميزاني. دابا غنعبر معكم. وحده، جوج، نحتاج تقريبا شي 3 ديال المعالقات. ثلاثة. خلى البنات حتى هو كيخففها وكيخليها تطلع. المهم نخلف الكيكه حتى الريحه ديال البيض ما كتبقاش، يعني ديك الزفوريه ديال الكيكه. هاد الكيكه اللي كنصايب يعني واخا تشديها وتشميها ما تلقيش فيها ريحه ديال البيض. هاد الدانون ديال البنان حتى هو ما كيخليش فيها ريحه. الدانون ديال البنان مع هاد الخل. نكتفي. غناخد شويه من الخليط هكذا، نزيد شويه حيت هذه غتجي خاويه ما غاداش نزوقها، كنزوقها غير بالشكلاط من الفوق.
ناخذ واحد المعلقه ديال الكاكاو مور، ناخذ معلقه هكذا ونخلطها مزيان. الناس انا ما قطعتش لا فيديو يعني باش تشوفوا كلشي على عينيكم. الدقيقه البنات راه كيبقى على حساب البيض اللي ضفتي، واش كبيره ولا صغيره. يعني ديما هكذا غير تكتب لك 8 تبقى، يعني ما كتحيدش بالزغبه، راه صافي راه هي هذيك. دونك ها هو الخليط ولا هكذا. ديجا راني دهنت هاد المول بالزبده ودرت عليه الدقيق. من الاحسن ديروا الزبده ما ديروش الزيت صراحه، الزبده ما كتلصقش بالماء حتى اللون ديالها كيجي زوين. دونك غنضيف انايا نصف الكميه، اقل من النصف. بسم الله. كنهز يدي الفوق هكذا نكتفي. انا نضيف واحد الكميه من هاد الشكلاط، كاكاو مع الدقيق، كاكاو مع هاد الخلطه اللي درت ديال الكيكه عفوا. ناخذ البنات واحد الموس كنبقى ندير ليه هكذا باش كيجي مزوق. دونك غنعاود نضيف الكميه الاخرى، نعاود نضيف الكميه اللي بقات، نضيف فوق من هذا الخليط اللي درت ديال الكاكاو. ماشي ضروري نغطيه حتى انا مازال غنديرو من الفوق، اذا ما بغاتش يكون فيها الشكلاط من الفوق خاص يجي غير مزوق وصافي، العكس ديال الكيكه الاخرى اللي غادي نوريكم كيفاش غنفينيها. البنات ما تضيعوش هاد الخليط اللي كيبقى في هكذا في الطاوه، خويوه كامل. حاولوا انك ملي تكونوا تدوروها، يعني ملي تكونوا تخويو فيها خويوها بالتساوي. غادي نعاود نضيف هاد الشكلاط. عارفين الوليدات ضروري كيبغيو الشكلاط، دونك غنديروه من الفوق. البنات غادي نزوقو بهاد الموس هذا، كنبقى هكذا كنديه ونجيبو هكذا. شفتوا البنات على هذا الشكل، يجي على شكل الوريضه، على شكل وريضات كيف كتشوفوا. دابا البنات غندير هاد الطاوه هادي غنديرها في الفران. دونك انا غادي نقاد الفران ديالي وغادي نصور لكم ان شاء الله فين غنحطها. هانتوما البنات كيف كتشوفوا انا درت اللاطه ديالي في الوسط، درتها في الوسط كيف كتشوفوا. كنطيب انا كيكه في الفران ديال الضو، كنديرها على 180 درجه. دونك هي كانت هكذا، كنديرها على 180 درجه، كنديرها مانيوال وكنديرها العافيه تكون لتحت. انا عندي الفرفاره ملي كتكون العافيه لتحت. دونك تقريبا نص ساعه هكذاك
كانت اكثر من نص ساعه، انا نقول لكم غالبا نص ساعه كطيب ليا. دونك انا كنعاودش نشعل عليها من الفوق. ملي كنديرها لتحت كطيب كامله في ماغا، يعني كتنفخ كتحمر من التحت او ميم طون كتحمر من الفوق، ما كنحتاجش انني نعاود نشعل عليها مازال من الفوق. دونك ملي طيب ان شاء الله غادي نتلاقاو. هانتوما البنات من بعد ما طابت ليا كيكه، دونك هكذا كندير الجناب شويه الموس هنايا غير شويه وصافي. صافي كندير لها هكذا، فكندير لها هكذا راه تطلع. ناخذ واحد الطبسيل غادي نقلبو هكذا. بسم الله. كيف كتشوفوا البنات كيكه كتجي طيبه، كتجي مذهبه. كنعاود ناخذ طبسيل اخر هكذا باش نقلبها على الوجه ديالها. هانتوما البنات راه كتجي رطبه كيف كتشوفوا، رطبه يعني راها هشيشه بزاف كيف كتشوفوا، وكتجي ناجحه، كتجي رائعه هاد الكيكه البنات. دونك هذه هي الكيكه الاولى. انا غنخدم معكم ان شاء الله الكيكه الثانيه. غادي تشوفوا يعني نفس المقادير اللي درت في هذه غندير في الاخرى، غتشوفوا غير الفينيسيون اللي غيكون بدل. هذه السيده بغاتها هكذا سامبل، غنخدم معكم ان شاء الله الفينيسيون ديال الكيكه الثانيه. هانتوما البنات من بعد ما طابت ليا الكيك الثانيه حتى هي غندير نفس الطريقه البنات. نسيت ما قلتش لكم على يعني باش تعرفي كيكه طيبه، هي انك تدخلي هكذا شي كوردون ولا تخرجيه، يعني ملي يطلع ناشف يعني راه طابت. انا ما يحتاج يعني ان فوا كنشوفها راه كتبان ليا، ولا غير كتحركيها هكذا راه كتبان لك انها طابت. دونك نفس الطريقه غادي ندير شويه هكذا من الجنب. وما كنحيدهاش في البلاصه، كنخليها واحد 5 دقائق ولا عاد باش كنحيدها كتدفى شويه وصافي. صافي كنهز هكذا. ملي كتكون الزبده راه ما كتلصقش، كتحيد بسهوله. نفس الشيء غنديرو ليها. بسم الله. ها الكيك ديالنا البنات الثانيه، هذه غادا نزوقها معكم. البنات خديت واحد تقريبا شي 8 شكلاطات هكذا ديال كالا، ذوبتهم. نخلي لكم ديجا هذاك ديجا راني درت معكم لا فيديو كيفاش تذوبوا الشكلاط. انا كندوبو بلا حمام مائي. غادي نديرو معاه واحد دانيت ديال الشكلاط، تقدري ديري غير واحد الصغيره، درت 2 معالق، تقدري ديري غير معلقه ماشي مشكل. وكنحرك هكذا الناس هكذا كيولي على شكل كريمه، كيولي على شكل كريمه، يعني ما كيتهرش لك الشكلاط ملي كتبغي تقطعي الكيك ديالك. صوصيه مزيان كتشوفوا كيولي على شكل كريم. تقدري ديري دانيت الشكلاط، تقدري ديري دانون مسوس، مي من الاحسن انك ديري دانيت الشكلاط. كيعطي نتيجه احسن من دانون مسوس ملي كديريه هكذا مع الشكلاط كحل. دابا البنات غادي ان شاء الله نحتاج في هاد باش نزوق هاد الكيك ديالنا. عندك الشكلاط درتو مع دانيت، غندير الفيرميسيل هكذا ملون ولا الا كان غير اسود ماشي مشكل، يعني اللي بغيتي كيبقى اختيار ديالك. عندي هنايا كاوكاو كومكاسي ديجا راني محمراه. عندي هنا واحد الشكيليطات صايبتهم في واحد ليمول ديال لي غوفر، كانوا بقاو عندي خدمت بهم واحد الصابلي. دونك الفينيسيون كيبقى اللي بغيتي. بسم الله. كنخوي هكذا على الكيكه ديالي.
الناس هذا الكيك هذا كيجي ناجح، كيجي غضب كيف كتشوفوا معايا، يعني راه صافي. كنقاد هكذا بالمعلقه، كنقادو هكذا. علاش كنخليه حتى كيبرد شويه باش ملي نفينيه ملي نزوقو مثلا بحال الفيرميسيل ما يذوبش ليا. الا كان الكيك سخون الشكلاط سخون، حتى الشكلاط راني ذوبتو خليته واحد شويه تقريبا شي 2 دقائق هكذاك، حتى الشكلاط اذا كان سخون ودات فوق منه الفيرميسيل راه غادي يذوب، يعني ما يبقاش يبان الشكل ديال الفيرميسيل. صافي البنات كيجي هكذا الكيك كتشوفوا. نحاول انني ننزلو هكذا مع الجناب شويه وصافي. ناخذ كاوكاو كومباسي، كيبقى اختياري الزواق، يعني تقدري ديري اي حاجه بغيتي، حتى الطريقه تقدري الطريقه اللي بغيتي. ناخذ الفيرميسيل حتى هو نديرو هكذا الجنب، نكتفي بهذا القدر ونديرو حتى من هنا. اللي بغى يخليها غير سامبل يخليها سامبل، يعني يديرو غير داك الشوكولات اللي مع دانيت ويكتفي بها غير هكذاك. هادشي كيبقى اختياري، الاكثريه كيبغيها هكذا مزوقه، تقريبا كاع الناس كياخذوها من عندي كيبغيوها تكون هكذا مزوقه. هكذا الزواق كل مره شنو كندير، ناخذ هاد الشكلاط هذا كنحطوه هكذا الوسط، صافي كيعطي منظر زوين. البنات هذا هو الكيك ديالنا، كنتمنى انه يكون عجبكم. هذا يعني اللي راه مفيني، وهذا راه سامبل السيده بغاتو هكذا. دونك هاد الكيكه البنات كنبيعو ب 40 درهم. هذه اللي مزوقه هكذا ب 40 درهم، هذه سامبل 35 درهم. دونك هذه نقدر ندهنها بالناباج وندير ليها هكذا ولا الكونفيتور، يعني باش تولي بريون شويه. مي السيده ما بغاتها تكون هكذا يعني سامبل، ما بغاتش تكون فيها كاع الحلاوه من الفوق ولا كيف ما انني نقدر يعني ندير غير دوك لي مول ديال الكوك. من بعد ان شاء الله غنعاود نخدمهم معكم كيفاش تخدموا بهم، يعني غير نحطو الا بغيتي يعني يجي خفيف، الا بغيتي هكذا الديكوراسيون يجي خفيف كدهنيه وتحطي المول يعني وكياخذ غير ديك الزواقات، اما على شكل بيضه ولا قلب ولا يعني باش يجي خفيف. وهذا مكان البنات، هذا ب 40 درهم، هذا ب 35 درهم. دونك البنات كنتمنى اللي عجبها لا فيديو تابونا في لاشين الا كانت مازال ما تابوناتش، بارطاجيو لا فيديو باش تعمل فائده، ديروا لي لايك، ولا عندكم شي كومونتير ولا شي تساؤل ان شاء الله مرحبا. دونك البنات بسلامه عليكم.